سكن ضياءك تعشي أعين الرسل. ما مر نورك إلا انتابني وجلي. هدئ جمالك خفف هول روعته رفقا بطفلك. كم توهت لي مقلي أنا يتيمك طول الدهر. تكفلني طوق ضياعي بهالات من الأمل. عندي سبيلك مفتون بمسلكه. رغم الشظايا سأمشي غير منتعلي. عذاب حبك كم حولته نعما. لا أفلح الحب إلا في الأمير علي. أنا يتيمك طول الدهر. تكفلني طوق ضياعي بهالات من الأمل. عندي سبيلك مفتون بمسلكه. رغم الشظايا سأمشي غير منتعلي. عذاب حبك كم حولته نعما. لا أفلح الحب إلا في الأمير علي. روحي إذا بذنوب الجهل قد هربت تنأى وتنأى ولكن نحوك اقتربت. وترتوي بالغدير العذب إن نضبت. لا عذب الله أمي إنها شربت حب الوصي وغذتنيه باللبن. إذا ابتعدت فما ألقى سوى محني. هذا الفراق أيا مولاي عذبني. أنا الغريب وحب المرتضى وطني. أنا الغريب وحب المرتضى وطني. وكان لي والد يهوى أبا حسن. فصرت من ذي وذا أهوى أبا حسن. كتب الشيخ أبو سامي الله يحفظه مرة في برامج التواصل الاجتماعي: علي أمير المؤمنين أمير السماء إلى الأرض رافع أهلها إلى السماء. فقلت أتيت بالأنوار بعد العمى. أتيت بالكوثر بعد الظما. ميزاب فيض الرب في خلقه غيثا وغوثا وغياثا هما. وأنت حبل الله قد مده. ينجو الذي بحبله استعصما من السماء. جئت أميرا لكي ترفع أهل الأرض نحو السماء. يحكى عن الله يا مولاي ما يحكى. ويجهل الله من لم يبتدئ منك. أنت السبيل إلى التوحيد. أنت السبيل إلى التوحيد. قد خسروا إذ أنكروك وعاشوا دونك الشركة. من أعرضوا عنك يا ذكر الإله فقد صارت معيشتهم يا سيدي ضنكا. فلكا تكون إذا الطوفان دار بنا.
وغارق ذاك من لم يركب الفلك. واستيقنوك ولكن أنفس جحدت، والحقد أيقظ في إيمانهم شكا. كم بلغ المصطفى وحي الإله لنا، الحق عن حيدر الكرار من فكا. الحق عن حيدر الكرار من فكا. دون الإله وفوق الخلق أجمعهم، يا شاغلا ملكوت الله والملك. دون الإله وفوق الخلق أجمعهم، يا شاغلا ملكوت الله والملك. تقول كن فيكون الشيء، يا مثل الرحمن تمسك أركان السماء مسكا. وأنت مجرى فيوض الله، فامتلأت بك القلوب فلا أصفى ولا أزكى. وقلبك العرش إن الله ساكنه، إذ كنت تملأه تقوى هدى نسكا. فكيف من يعرف الكرار منزلة، يختار يا سيدي عن دربك التركا. لا والله. فكيف من يعرف الكرار منزلة، يختار يا سيدي عن دربك التركا. فإن من يعبد الرحمن دون هواك العذب، قد جاء في أوهامه إفكا. هي الولاية رزق الله، يبسطها للمؤمنين وإن داسوا بها الشوكا. هي الولاية رزق الله، يبسطها للمؤمنين وإن داسوا بها الشوكا. الذائقين بها عزا فما خضعوا، الدافعين بها التعذيب والفتكا. القابضين على جمر بدينهم، والخاتمين بحب المرتضى مسكا. غدا إذا تفتح الأجداث مبعثنا، غدا إذا الأرض دكت سيدي دكا، وجاء ربك والأملاك تتبعه، وجمع الحشر يوم الدين واصطكا. سيدخل النار لا شك ولا ريب، من لم يضع حيدر في كفه الصكا. سيدخل النار لا شك ولا ريب، من لم يضع حيدر في كفه الصكا. هناك أهرع للكرار في فزع، وأذرف الدمع فالكرار لي مبكى. وأرفع الكف خذني يا أبا حسن الغوث مولاي، يا من تدرك الهلكة. وأرفع الكف خذني يا أبا حسن الغوث مولاي، يا من تدرك الهلكة. حبك بدا من أزلي، الله اصطفاك لي ولي. مسكين كان يا علي، يا بالحسن مدد مدد. أدري يا حيدر مو نبي، لكن كيانك نبوي أقرب لطاها من الوحي. يل شخصك بذات التحد لك يرتفع سقف السماء. علي العلا انت سلما، في حضنك الكون ارتمى. كل ما نظر وجهك سجد، من قلبك العطف انهمر، والدنيا بيدك تستقر. نعرف مسيرك بالأثر، تارك لنا هدي رشد. من تمشي يخضر السبيل، وينبع في إثرك سلسبيل. يا ماحي أوهام الرحيل، يفنى الردى ونورك خلد. الأول أنت والأخير،
الله قبل يوم الغدير في الذر ينصبك الأمير وتبقى الأمير إلى الأبد يجري غديرك بالترب لو يرتفع فوق السحب ويهطل في صحراء القلب ونار المحب تصبح برد غديرك أنهار الأمل يروي كياني لو ذبل ولما انجر الدين اكتمل وتوضح أصل المعتقد عهدك دماية تكتبه عزة وشرف نخوة وإبا فوق البشر لك مرتبة وما شفت لك كفوا أحد فتني في هالعمر الفراق أعرج إليك مثل البراق أقصد سماء الاشتياق قلبي لآفاقك صعد الريح إذا تهز الغصن ما يشعر الطير بأمن ويهاجر بجنح الحزن بالا ما يمعشك قصد مشتاق وماخذني الشغف من أذكرك جسمي ارتجف لو أوصل أزحف للنجف عالفرقة ما عندي جلد والاشتياق علوي لابد يجيك ويرتوي له المسافة تنطوي مهما القدر بيه ابتعد وجابه من اللي حارب الكفار وجابه ومرحب من دحاب الأرض وجابه إذا تقدم لنا شرحك وجابة منو غير الوصي حامل حمية طالع كل مصادركم راجع وعيد حسابك بحيدر وراجع علي بس الهجم والجيش راجع ما حد غير ثبت فيك البلية أطالع في نجم حيدر وحدق وأبحر في بحر حبه وحدك باب الجنة يهتف لو أحد دق إذا ما تحب علي ما تطوف بيه صلوا على محمد.